FM، الكلمة ليك. مرحبا بك على البريد الصوتي راشد الغنوشي. الرجاء إيداع رسالة صوتية بعد الإشارة، ثم اضغط على أي زر لإنهاء الرسالة. صباح الخير شيخ راشد الغنوشي. ما تغشوش، ما تغشوش، خاطر كي نتغشش يولي مسلم غاضب، مشكلة راه، ما تغشوش. كان تسمي لي صحفيين، ناس عندي بهم اتصال، عندي بهم، اما الشيخ راشد الغنوشي شنو باش نقول؟ عندي ما نقول. Pourtant معناتها في boîte vocale عندي ما نقول. Pourtant في خطبتك معناتها شفنا اللي فما بعض الوجوه السياسية من النهضه، معناتها الاكثرية. شخصية انسانيه لا علاقة لها بالسياسه. تو باش نقول له في l'antenne، نقول له حاجة شخصيه. كله بدينا البقلاوه مثلا، بقلاوه ولا حاجه. عجبتك البقلاوه؟ Cap FM، الكلمة ليك.